السلام عليكم اعزائي المشاهدين، دائما معكم قناة امل كوك شانيل. كما ديما كنبغي نشارك معكم وصفاتي من وسط العمل ديالي، ومن هذا المنبر كنشكر الاصدقاء والاهل والاحباب اللي كيساعدوني وكيشجعوني كيخليو لي تعاليق رائعة. شكرا لكم جميعا. واليوم ان شاء الله كنقترح عليكم هاد la salade اللي كتجي زوينة ديال salade mimosa، اللي مكونة من الباربه مقطعه des morceaux صغار وبتتبيله رائعة بشوية ديال الزيت والملحه والبزار. وهنا كاينه salade marocaine اللي كتقطع المطيشه على مربعات en petits dés، وكنزيدو فيها شوية الفلفله والبصله، وكنزينوها بالليمون tranche، وكنديروا لها تتبيله ديالها بالزيت العود والملحه والبزار والخل، كتجي رائعة، وشوية ديال الخيار من الجنب، وكنديروا الحامض والليمون من tranche على الجنب، كنزينوها بشوية الزيتون و la salade verte الخس الاخضر اللي كيجي رائع. وكاينه la salade ديال d'artichaut farcie ب la salade حتى هي marocaine، كنعمرها بشوية المطيشه والبصله من الداخل، وكندير واحد sauce vinaigrette معاها، و même temps كنزينوها بشوية الليمون والحامض والخيار tomates cerises، وكنفرشوا ليها la salade verte الخس اللي كنغسلوه مزيان بالحامض والملحه والخل، كيجي رائع. وهذه هي les salades اللي اليوم حضرتها معكم. وهاد المرة نشاهد هاد المرة نشارك معكم كيفاش كنحضروا les salades، كيفاش كنديروا لها التزيين، وكنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو ما يكونش ثقيل عليكم. وهادو هما المأكولات الخفيفة ديال الصيف اللي كتجي رائعه، و surtout كنتمنى تجربوا هاد salade ديال القوق اللي كتجي fraîche ورائعه. وكنرافقوا هاد la salade مع légumes variés sautés، كاين brocoli، petits pois، جلبانه، كاين الجزر، القرعة الخضراء، وكاينه هذا اللوبيا الخضراء والجلبانه، واللي كنديروا لها l'assaisonnement الملحة والبزار والزيت العود والثومه، كتجي sautée كتجي رائعه. وهاد légumes كتسمى légumes de printanière، وكنرافقوها دائما في هاد الوقت ديالها، وقت ديال الصيف، كتجي زوينة وخفيفة ورائعه. وكنتمنى انكم تجربوا هاد légumes. ومن بعد كنرافقوها مع طاجين ديال الكفتة ب sauce tomate، الثومه والزيت العود. كنديروا الكفتة boulettes وكنشحروها مزيان، ومن بعد كنزيدو عليها sauce tomate، الثومه والزيت العود، tomate concentrée، مطيشه المركزه، كتجي رائعة وهائله. ومن بعد كنرافقوها مع les cordons bleus اللي كيجيو ديال les tranches ديال la dinde معمرين ب fumé وكيجيو رائعين، والفرماج، وكنمرمدوهم في شوية ديال la chapelure والبيض و la farine، كتجي رائعة ومقرمشه. هذه كنسميوها les cordons bleus. كنتمنىكم انكم تجربوها، كتجي roulée وكتواتى مع هاد الطاجين ومع خضرة sautée. وما نساوش البيفي ديال ال dessert اللي كيتكون من الليمون نفيل l'orange ديال هاد الوقت ديالو، كيجي رائع مع le jus ديال الاناناس. ان شاء الله من هنا لقدام نشارك معكم les jus انواع ديال العواصر، والتفاح ديال الريجيم الاخضر موجود حاليا، وال banane كيجي رائع على هذا الشكل، وياغورت على varié، كاين ياغورت ديال grec، كاين ديال رايبي، وهنا les jus ديال الاناناس. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو.